إصلاح المنازل مجانا. صرحت شركة عمار أنها ملتزمة بتصليح مجمعاتها السكنية من خلال تغطية جميع الإصلاحات اللازمة للأضرار الناتجة من الأمطار الغزيرة في المجمعات والمناطق السكنية التابعة لطاقم عمار. طاقم وإدارة المرافق والمجمعات في عمار يعملون ليلا ونهارا وبشكل مستمر وبجهد كبير لتجنب تجمع المياه، أيضا الحفاظ على سمعة مدينة دبي كمدينة حريصة على سلامة سكانها. وتساهم هذه الرؤية التي أظهرتها شركة عمار للحفاظ على مكان دبي كواجهة عالمية رائدة للعيش والعمل.